السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نحن في الحصة الماضية صرفنا مع الضمائر، صرفنا الفعل الماضي مع الضمائر. الآن نحن نصرف مع الضمائر مع فعل المضارع، مع فعل مضارع كما جلس يجلس، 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 يجلسان، يجلسان، يجلس، يجلسان، يجلسون، يجلسون، يجلسون. تجلس هي تجلس، تجلس. تجلسان، تجلسان، تجلسان. هن يجلسن، يجلسن، يجلسن. أنت تجلس، تجلس، تجلس. تجلسان، تجلسان، تجلسون، تجلسون، تجلسون. تجلسين، تجلسين، تجلسين. تجلسان، تجلسان، تجلسان. أنتن تجلسن، تجلسن. أنا أجلس، أجلس. نحن نجلس، نجلس، نجلس. هو يجلس، يجلس، يجلسان، يجلسون. تجلس، تجلسان، يجلسن. تجلس، تجلس، تجلسان، تجلسون. تجلسين، تجلسان، تجلسن، تجلسن. أجلس، أجلس، نجلس، أجلس، نجلس. نعم، نحن نصرف مع فعل المضارع. ضمائر من قبل نحن صرفنا مع فعل ماض، والآن مع فعل مضارع. في مقبل الحصة إن شاء الله نحن سوف نصرف مع أفعال الأمر، وهي 6 فقط. نعم، هو يجلس، هما يجلسان، هم يجلسون. هي تجلس، هما تجلسان، هن يجلسن. أنت تجلس، أنتما تجلسان، أنتم تجلسون. أنت تجلسين، أنتما تجلسان، أنتن تجلسن. أنا أجلس، نحن نجلس. هذا كان فعل المضارع، واستعملنا صرفنا في هذه الأفعال الضمائر المنفصلة. إلى اللقاء إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.